ايتما السلام عليكم. تمنيخ ان شاء الله رقاقك نيوم مليح. نهاركم تشارك خاغرو منيخ الكعك نشاق تدي الصباح الطاس شنو هي الساندويتش خاكي كنت مشى سقان القهوه اتاي ستا صبحان حاجه ميته ستا صبحان تي تشارك اختي ديكي شنو تاع سويت ما تزانت ما مشيت تفغ سيده صبحان. مني ان شاء الله هذاكم يعجب مري عجبكم ويتم جمعي جمعي كومونتير ابونا ما غوستي الريفيه داكم تسرو سامينتك. تمني ان شاء الله هذاكم يعجب هذاكم السمر خد زعما ماشي كاع على خير ما شاء الله تبارك الله يا ضاب الصباح قاوم تورق اخذ تورمت يوزد شنو البونجا داخل قاوم ثيوما شنا. مني ان شاء الله هذاكم يعجب مري يعجبكم ويتم جمعي جام كومونتير ابوني ما غوسيت التريفيه ومني فهم ديك لا غوسيت ما تخصم حتى هذيك من الفيديو. بسم الله. بسم الله. كومونسي غادي حرامي النخ ركاسو شفاي حما 1 فيغ دو لي تياد ركاسو ماني حما يجنك 1 فيغ دو تياد لا لوفور دو بولونجي نيخ باش نسقان الخماره هاك 3 كويير هاك خرفان طنجانين ثمنت جوج 2 طنجين ثمنت وتجيبو الطحارج لازم تقنت طحارج تقنت 2 طنجين ثمنت صافي الخلطه باش توف معجونيه مع الخميره باش تختمر توف صافي غتجي يجن 5 حتى 6 مينوت حمي خفيت يدغات اتفسي تسمن غاز نعقب صافي جي خطاتي حامي نخمر في الساخ القشور يجن 5 مينوت الساخ القشور عقب غدغاز توالنت ما مشي سمم خميره راني تفسي واخا اسكخ كاس عماشان الزجت فهمتش اولا غتكسخ الزيس الزست بنتاخ من بعد تورنت هكا كوتي وتكخشا اشمرر استكخ صافي فارينه كوماسي تكخ فارينه على حساب الخليط يمكن يشتي كيلو يمكن حيت على حساب الكاس اللي كنت على حساب الكاس ما يمغار مزيان شكي الكاس يمغار باش يكخر بين غرو مربنا من 2 وذن نخمو 3 وهاك غير كاسنا مزيان 100 غرام 100 ملل تخش فيه 100 ملل وامن هنا صافي خاضو خاص شحال غيشتي الفارينه اسكر مرح وتتوخشا نجمرح ان بو سال ايوا صافي ان بو سال ان بلون دوف صافي راه خاوض خصها تنتكشا يقص حتى تنتكشا يوزل لاباطي خصها تيري ايموجانت ولا تيري او ميليو وتجي تقصح وتجي صافي قشطتي حامي يمكن 800 غرام فارينه اللي يشتي حيت الكيسان مغان 800 غرام دو فارين ا بي بري جي دي فير سي دي غران فير دو 260 ملل 260 ملل ديسن ديال الكيسانين صافي روخا سوا كنت نيت في حامي النخ سوا قلت لي ماشي انا ولا المارشا قلت لي ماشي انا خاصك كيخ اجن
60 غرام الزبده و 60 غرام دو بور. جي بيان على ماشين اي اون روفيا ابري. غاز دقيق من بعد. توالنت غتكوماسا تجمع مين تنجمع اي صافي ثكوا توالنت تجمع مره تجمع يثقيم شويه تمسرسق في الزر توالنت سدو تريبو تقصح توالنت ترسق شان توزم تترسق ايوا صافي باش تصاوب نمشي هكا انت وسكي خوز زوج تورات شان نقات صافي هكا صافي نقشن الشطه تاع شاك دي كيش نطاس اسمن لي غوصات مغرومه قديني سوداي لي فيديوهات وكزات خابين مغرومين دين الساسخ تعجبني الكراون نهار كيش نتشارك خواقه يعني صراحه غنغش هذه تاع حيج 20 مينوت تاع يزين حتى 9 دقائق باش غاز نعقب من بعد على حسب ما حموني خصم على حسب التمبيراتور الكوزينه غاز نعقب خاش نتيسنا ما حرامي نخرج مزيان ساعات عقب الراس ويتعجب هذا يرسق كيف السن شوف نزجت هلا اساسا الصفر مره نفس نياس نقص على حسب الطازه تبقاني نختم مزيان منيخ ولا ندير الطفيخ في النص مو يتمسر الطفيخ في النص مي هو يوزر شا فرنت ويرسق شا حتى يعضب اسمع كمان حدي قارصه وروم حدي قارص كعكع فريج ما مش تسيقها اسمو خمو عاود هذيك هذه يطيح غاز نعقب من بعد ان شاء الله صافي قاش انت سويت ما الجيخ يطيح شويه روخا هذيك خاصك لي فورم الكعك سكرامون ها تواليت قادا غروم ماشي تواليت كاع ما شنو بريوش مي ذا صفحان الصباح هذا سكنت 100% تواليت عرفت زعما ماشي السفنجني خلاه هذه هي الكعك ولكن ديز بعدا سكنت الساندويتش تواليت ماشي الكعك غنخ ديال المغرب لا الكعك الشرق الاوسط روخا هاد الكريمي كاين هذيك السيت مقارن كنت سلي فومي خصني تكنين على حسب شي تاع الزونت
وخا غادي تدري خاطر الجيش غادي يعطي حاس تحمي خفران. ايوا واش غنزنق من بعد خاص نكمل. صافي يسمن جي اختار مي يسمن تواليت يدوبلي تيسميه فازنيت متجاتش اوراق خاصك شويك نشفي تخلط مليح. هاد بنتاخ باش تسقان تبقياسين كي خامو حتى تبقياسين قلت كنت نتشني فين كنت نمشيش نطيعجب تي باكيتين نشمو تعجب هي سكرامو حيت مستقني الماركه مغرو. ايوا ناس سكرامو السويس جنجلان على حساب نمشيش تعجب جنجلان مي تعجبها هو مني خلاني نيخ حبت السوداني باش سقان السانوج نيخ المسميت خصم نشات هذا سكر جنجلان مو شنو ورما ما تازون بدير بوست كنت الشراضه الطون نيخ السومو نيخ هذا معطويه زيت تقرا باش سقانيك الشراضه الطوماطي شينا تزدا صفحان. ايوا نهار كيخنا عساك كيفاش انت تشاركي خصو زعما راه كيخر حوايج مي واتيك كوي خشا الصوار حيت تيري خشا يهدات من التسخ تكخلغيان صافي قاش تسويتنا خاص كونتينيو خمو افران نستحمي خطا 180 هذا السك غادي نكسر ناكل من بعد ان شاء الله. صافي راه قاش تدي حامين في كاس الفران افران الجي خطا يحمى غا 210 دوغري تخرج من كاس نوامن ورانت خويا درت تصوار الفرخ سودي ورانت الفرخ سودي باش كاس ديالي فوا صافي وانا نطيقت نوار كوماسيت لنا الصباح ما شاء الله فرانت مشيوف الصباح قاشت عملني صافي وزغن قاعات وانا كندير غير لي طاشنسن نعمل صافي غنقاش نتا حرامي النخ كسختي ديما تورنت مشي هما ما شاء الله تورنت يدز دي الصباح دي ساندويتش هاكاث مني ان شاء الله هذاش نتعجب ما يعجبش نتاج نتا يجام كومونتير ثني ويا بوني ان شاء الله تحمد دخل الجرس الناس كوا غتابوني باش من مسها صداك ديال الجديد ان شاء الله خميتا كود خسرو سي غاش ندير لي غوسيت نهاراش لي تصاص روماوا ان شاء الله هاد السيخ كوري وما شتورا تاع بعد نتماطين 3 هذه السيمانه كلاش ندير تسروسيخ فيديو من كير قاش نتمنى هذا الشيء تعجبهم مني خاطر ورا ان شاء الله يتماسوا بسلامه.